فعلى بركة الله غادي إن شاء الله نبداو بهذا الخل، ألا وهو الخل بالميال. هذا الخل بالميال، لما غادي نحاولوا نقلبوا جميعا على الفوائد ديالو، غادي تبين لكم بأنه مستقبلا غادي نوليو نتعاملوا معاه بشيء من الحضارة، وبشيء من التعامل اللي كتليق بالمقام ديالو في الجسم ديالنا. الوغ الخل، هذا الخل اللي غادي نتكلموا عليه ان شاء الله، اللي هو الخل ديال الميال. اشنو هي الفوائد اللي ممكن الناس نستخلصوها لما نتعاملوا معه؟ بمجرد ما كتقول الخل، اوتوماتيكمون كتقول واحد السائل اللي جاي من تحلل بطريقه تخميريه لواحد المجموعه ديال المكونات، يا اما التفاح، يا اما الشعير، يا اما الروز. بمعنى ان ماده سكريه في الديبار شديناها ودخلنا عليها واحد الميكروبات نافعه اللي غتقوم بالتحويل ديال داك الماده، ثم غادي نستخلصوا واحد السائل اللي غادي يكون غني بواحد المجموعه من المكونات، بزاف ديال المكونات، ويصعب علينا اننا نناقشوها كامله، ولكن غادي نوقفوا عند جوج ديال، كما كيقولوا، جوج ديال الركائز. الركيزه الاولى وهي الغنى ديالها بالانزيمات، والركيزه الثانيه هي الغنى ديالها بالميكروبات النافعه. وعلى هاد جوج ديال المؤسسات بعض الاحماض العضويه البسيطه، هاد ثلاثه ديال الركائز حنا كنعرفوا بانه طابله الا كانوا عندها ثلاثه ديال الرجلين اوتوماتيكمون كتولي يقدر يوقف عليها الانسان، ويقدر يحط عليها الاشياء ديالو بدون ما يخاف من انها تتكسر. فما بالك الا كانوا عندها ارجل اخرى، غتولي يعني لا ستابيليتي ديالها كتكبر بشكل كبير وكبير جدا. فلما كنقولوا الخل ديال هذا اللي عندنا دابا تحت الايدي ديالنا، هذا خل اللي تم هذا الاستنباط ديالو من خلال التخمير او لا فيرمونطاسيون ديال الروز. ولما تخمر هذا الروز عطانا داك السائل اللي لما كتذوقوا بعدا اولا واحد البنك عجيبه وعجيبه فيه بواحد الشكل لا يتصور. هذا الخل هذا اول حاجه غادي ينفعنا بها، وهو الناس اللي عندهم عسر ديال الهضم. هذا الخل كيمشي لنا لي سيلول باريتال، واحد المنطقه في المعده ديالنا، وكتخليها تخرج الاحماض العضويه، هو بالضبط السائل ديال لاسيد كلوريدريك، الحامض الكلوريدريك. هذا الحامض الكلوريدريك هو اللي كيهرس جميع المواد الغذائيه اللي كتجينا مع الطعام، وخاصه البروتينات وكذلك بعض السكريات والدهون، كيتم التحليل ديالهم بالقوه ديال هذا الحامض الكلوريدريك. وهذا من بعده من بعد واحد 17 دقيقه كيخرجوا كذلك انزيمات اللي كتساهم في تحليل المواد الغذائيه اللي كتكون عندنا في الذات ديالنا. دونك الناس اللي عندهم اون ديجيستيون ناقصه في الذات ديالهم، بمجرد ما كياخذ الخل ديال هذا الخل ديال العسل، غيحس براسو بان الهضم غيولي عنده كبير وكبير جدا. كذلك لما غياخذ هذا الخل غادي يحس بان الالتهابات على مستوى المعده وعلى المستوى ديال ال 12 والامعاء الدقيقه والقولون بقات تخفاف بواحد الشكل كبير، الى درجه ان هذاك الارتجاع، العمليه ديال الارتجاع وعمليه ديال الحرقه ديال المريء كتبدا تنقص. علاش؟ لان هذوك لي ديشي اللي كانوا كيخلقوا لي ظهور غازات غير مرغوبه فيها، وكتعطيني امبرسيون اللي كتحل ذاك الديافراغم اللي كيكون ما بين المعده والمريء، بمجرد ما غتخوى المعده من الوسخ اوتوماتيكمون هذاك المريء غادي يتسد، وغتولي عدم الرجوع ديال الغازات وعدم الرجوع ديال الاحماض اللي كيحرقوا لي المريء وكيحرقوا لي حتى لجهه الحلق ديالي بدوك لي زاسيد اللي كيخرجوا. اذا اول فائده كنستافدوا منها هو ان خروج الاحماض العضويه، خروج الانزيمات، هضم المواد الغذائيه، ازاله الالتهابات، ثم الرفع من المستوى ديال الكفاءه ديال المعده والاثنى عشر والامعاء الدقيقه والقولون. والناس اللي عندهم الدياغي، اللي عندهم سميتو الاسهال، بمجرد ما غيبقاو ياخذوا هذا الخل غادي يشوف بان العمليه ديال الاسهال غتنقص، لانه كيتعد ان نونتي بكتيريا
تقريبا ان انتيبيوتيك ناتورال بواحد الشكل لا يتصور، بواحد الشكل لا يتصور. وبالتالي هنا كتبدا لنا اول محطه معرفيه على هذا الخل هذا اللي غادي يخلينا نقولوا اذا بسم الله في التعامل ديالنا في معاه، غير فيما يخص مثلا الجهاز الهضمي. شنو اعطانا كفوائد. ثم ما بين الفوائد اللي غادي تلاحظوا مع هذا الخل هذا، وهو انه غينقص من الحده ديال الشخير. الناس اللي كيشخروا بالليل مفيد لهم. المراه الا كانت كتشوف الراس ديالها محنها بقوه الشخير في الليل، هذه فرصه ديال انه ياخذ هذا النوع ديال الخل. علاش؟ لانه غني بالبوتاسيوم. هذاك البوتاسيوم كيحاول يساهم في ازاله المخاط اللي كاين على المستوى ديال النيف، والمخاط اللي كاين على المستوى ديال دوك لا كونجيستيون، ولا داك الثقل اللي كان جات النيف واللي كان جات كاع القصبه الهوائيه، كيحاول يخففها، وكيولي هذاك الشخير كيبدا ينقص ينقص ينقص. وكيفاش يمكن له ياخذ الانسان؟ ياخذ معلقه ديال سميتو ديال هاد ديال الخل مع معلقه ديال الماء بارد، ويخلطهم ويشربهم نص ساعه قبل ما ينعس يوميا. واحد سميتو حتى يحس براسو بانه هذاك الشيء اللي فيه بدا كيمشي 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 كيمشي، ولما يتخلص منه غتلقى بان النسبه ديال الشخير بدات كتنقص بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. اذا سميتو اولا كينقي لي النيف ديالي، كينقي لي ما بين النيف والقصبه الهوائيه، وكينقي الطريق ديال القصبه الهوائيه، وكيحاول يخفف كذلك على الريه. هذاك الشيء اللي كيكون كما كيقول داك الاحتقان اللي كيكون على المستوى ديال الريه. ولما كيتحيد الريه ديالي كتحيد منها هذوك المخاط اللي كان السبب ديالو الحليب اللي كناكلوه بطريقه غير معقوله، والخبزيات اللي كناكلوها بطريقه غير معقوله، اللي كتعطينا بواحد الشكل كبير وكبير جدا دوك لي كلير، او داك المخاط، او داك باش نبسطوها للناس اللي داير بحال الخنونه في الوقيته اللي الانسان كيكحب وكتخرج له داك المخاط من الصدر ديالو، او اللي كيخرج له داك السوائل من النيف ديالو. هذوك كلهم السبب ديالهم والاصل ديالهم الكم الغير معقول ديال الخبز اللي كناكلوه في الحياه اليوميه ديالنا. وبالتالي لما كيكون الانسان كياكل بعشوائيه الخبز وكياكل بعشوائيه الحليب والمشتقات ديالو، اوتوماتيكمون النتيجه غيكون عنده واحد الكم ديال المخاط على المستوى ديال الذات ديالو كبير وكبير جدا. فكل ما تخلصنا منه كل ما غيحس الانسان بواحد الراحه، واحد الاريحيه على المستوى ديال الجهاز التنفسي، وكذلك على المستوى ديال القصبات المؤديه من الجهاز التنفسي الى غايه الانف، وكذلك حتى من الجعاب اللي كاينه على المستوى ديال الانف. ولما كيتخفف هاد الطريق هذا كتخفف، كيحس الانسان بانه النيف ديالو بدا كيرتاح، وبالتالي كينعس هو مرتاح، وكيتهنى هو وكيهني الناس ديالو. وهذا بالنسبه لنا فائده اللي ممكن اننا ناخذها كوسيله من الوسائل ديال النصائح للناس ديالنا.